أبي أزون كنسوي مالتي حدش نقدر تفطر له أمانكو زودي احتمالي حزوا نتيت مزيز نبرة مالتيو سلام سلام بيتساوي كميل لكم سلام لكم أنا سلامي زبير مسكن نسخاتكم لا أفضل لكم سلامكم بزح ترفي ولا اللي لما عند دماء بحدش فيديو مسئكم علىكم نزا فيديو كجمر خلكم لايك بمقارجو مريكم حدش تزخونكم دماء سابسكرايب ناقوركم بيتسابكم مالتيو بيتسابزخونكم كحاني لايك شير كباريكم مالتيو سلة تباراتات عني بتعمي إيسا مسكن إكزاوير أملاخ يخور اللي مالتيو لما عند رأسنا بقاركم تخل جيزي بزعبا تيتنا أبي إزخون زل مالتيو خسكا مجرشا حبيركم مسايد أنحو أبي مسميري بيلو خمز مرز وكمرعوم وأنا مدمان نجيرهم نعنيرهم تخونا تاكرينا ينيرنا مالتيو حركي نخد كون ون نتيتي قريبا ملاب بفيديو ون كلتي أمدا تناقر نيرهم بحلاب ون تناقر وانيرو تيتر ما تخونا محازة حيزة مزيا أزعر كنتسي كم تتقابلتو حركة خد كون كم جيقنا إلي على خجين بيتسا أبي تيتسي كتنادر كتحرق كتبكي إيو دليوكم إلوان بير كم أي كبيريني رو بيتسا نستاقين بالعلي حالي فاسانيحا تشيكري يولي تقبيلي يلحو تقيم يلي نعا خلي يكون زنماني لا مالتي معا طوحر تمليسو قدينا تبلشوا الناس متعاركم الناس قدينا احنا تبلشوا نمبر من ترجم يولينا يقرينا عين دلن يلو مالتي إيدا مجمريا بين عند هالوقت بتجخي ميرسنا خارك زيلا عرخلا نيقول عركي خوين هو علي له تناقر وحج دما نونو أي خوني تبلشيلنا مرعنا كن لك القعية هيواتني عمالتي بيسو بقرش دي خاتي جزيخا ازدهبت كأرشسي أنا كبكاية يلو ونده تناقر كأرشي هذا أرشيس بأرشي كل نجار كم تكبر إيو زناقر زلو أبي مالتي برجس بأرشي أو جيزاوي كل نجار تكبري خا ياو جين كعني كاب أمنت كاب حق النت حليفوس كرشي أي قدمي مجمرة أمنتنا حق النت تعلم بركرش سي لما عنت لكات صباح يا بالخان تسريح خاني ياو قدني أرشخ تركب منبر سب الزرها سألكا سب السرح الكا نايسب قرش مدلاي مالد منم ترقم يولي نمتاي قرش تخوين خاطا أمنسي يتقرش مستف الصبح نقواس يلا خايبة حدا مالتيو بلب تفاتيخا بلب تفائركا تجمير كايوتي واتكين قرشي هالي أي هالي كل جيزي هذا على الدرجات تصح لك زون بحد اللقاء مالتي أو قرشته مركز كات خوين خاتاتي خياجين تأرشك تود أخلاص بحد يلخان مالتي بيس زين عخم يتفقكم اللي يخونكو تانا عي لما سلتني إيه تناقر صلحو مالتي نحاوي كيكا إيوبك أمالت كم زيلكا حف مالك عنيسي بوزوح خي كده أمن قدي كم زود غيزار إيكا مالتيو إنها بيتسا أبي صرفي كده فندابلنا هلنا تيتخا مالتي توسخاتا تاي قدي فاتلو أباد مالت سنبع رأيو بزي كعامت يوم من تقدادف ويلي صرفت مالت ريخم ويخم كلهم حاوي يوم نيرو الناسيك أسيلكم أو كومنت ونبزح تري لهم هنا أسيلكم ترى داديهم بقتو دراما وريخون سي تناقروا آلات دا مرتو
ተትናገሩ ጽቡቕ ነይሩ ይብል ኣነ ጸርፍስ እንተ ዘይሓውሱሉ በቃ ታይ እሞ ጸርፍ ካብ ጸርፍስ ምንም ሎሙ ትፈቕር ነርኻስ ክትፋላለ ኸልኻስ ከምዚኻ ትጸራረፍ ከምዚኻ ትናሓቕ ማለት እኮ እዩ ከምዚ ይነኖ በፍጽም ጊዜ ለግን ኣስተኻኸል ለቢልኩም ንእሽተን እንተ ትሰርሑ ያ ኸብሎም ዝደሊ ኣነ ማለት ትቲግን ይመቸህ ናይ ባዕላ ህይወት ጀሚራላ ማለት እዩ ትማሊ ድማ ከምቲ ትርእዎም ነበርኩም ተተሓሒዞም ተጣማጢሞም እዮም ነይሮም ክንደይ ክበኣስ ኢሎም ቲቲ ለሚናቶም በጃኹም ግደፉ እንዳበለት ኣታዕሪቃቶም ያ መጨረሻ ግን ያው ባእሲ ኣይቀረየን ማለት እዩ መን ሸነፈ ዓብዶ ምን ሽሙ ጾልዓ ይቅርታ ብረት ቤተሰቡ ኣይሓስኩዎን ሽሙ ብደንብ ጌራ ከጻረየ ከሕዛየ ማለት እዩ ንኣበይ መባእስቲ ኢለዋላ ክሕዘልኩም ቤተሰብ ሽሙ ኣይሓስኩዎ ዘለኹ ዝወድና ኣብ እንኳን ኣይፈተወይ ብጣዕሚ ተናዲዶ ቀኒኡ ይመስለኒ ማለት እዩ ሒዛት ትመጽላ ኣነ እኮ በይነኸየ ከዘራረበክ መጽን በይ ኣነ እዚ ሰይጣን ሒስክለይ ክትመጽሲ ኣይደልን ኣውፅእዮ ኣርሕቕ እዮ ኣነ ምሳኸ እምበር ክነጋገር መዚ ምስ ሰይጣን እያ ክናገር ኣይደሊ ፈሪሑ ይመስለኒ ገና ንሃለወስ ፈሪሑ ኣቢ ባዕልኻ ብጥራዕራ ኢልካ ኸይድኻ ሕጂ ሰብ ሒዛትልካ ምስ መጸት ከምዚ ኢልካ እንታሕቲ ጥሪቕርቕ ትብለኻ ኣቤት ሰብ እኮ ማለት እዩ እስኻ ተገዲፍካዮስ ካሊእ ሰብ ማንም ዘይደልዮ ናምን ኢሉ መስሎም ዝሮ ኣቤ ሒዝዎ ዘሎ ኣየዋፅኦን ዝሒዝዎ መንገዲ ዘሎ ማለት እዩ ኣየዋፅኦን ከምታ ቀደሙ ምስቲቱ እንተ ዝመጽእ ማለት ቅርሻ ኣሚንካ ትኸደሲ ምንም ጽባሕ ንጓሲ ደስተኛ ኣይትኾይኑ ጊዜኡ ክመስለካ ይኽእል እዩ ግን ድሓር ወይቲቲ ናይ ባዕላ ህይወት ምስ ጀመረት ምስ ከሰራ ምናምን ሴት ትርጉም የውሊና ገና ሕዚ ኸሎ ተዘስተኻኽል ይብል ማለት እዩ ናይ ልምዓንቲ ሒዝያ ዝመጽኹ ቪድዮ እዚኣ ትመስል ነይራ ላይክ ሼር ግብሪኢኹም ቤተሰብ ኣባራታትዑኒ ስለ ተባራታትዑኒ ብጣዕሚ እየ ዘመስግን እግዚአብሔር ኣምላኽ የኽብረለይ ቤተሰብ ማለት እዩ ሕዚ እውን ምን ብርትዓኹም ይክፈለየኒ ብቐጻሊ ግዜና ክንራኸብና ሰሰነይ ንዓኹም ይቅርታ